بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه. سبحان الله سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. سبحان الله. عزيز عليه ما عنتم حريص. سبحان الله. يا بارك ما شاء الله ما شاء الله. عزيز سبحان الله سبحان الله. क्या बात है माशाअल्लाह. عزيز عليه ما